السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد بالنسبه للمواد ديال الشيمياء اورغانيك. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لا نوميكلاتور ديال كومبوزي سيكليك. الوغ اول حاجه غنبداو بها هي لي زيدروكاربون اوموسيكل. سافو دير فاش كيكون عندنا ان سو سيكل كنبغيو نديرو ليه لا نوميكلاتور. بوغ نومي ان سيكل اول حاجه كنبداو بها كنديرو بريفيكس سيكلو، من بعد كنشوفو شحال عندنا من كربون وكنكملو لا نوميكلاتور عادي، مثلا سيكلو بوتان او بيان سيكلو بينتان اكسيتيرا. انا عندي كيلكو زيكزامبل نخدموهم باش نفهمو. نبدا بالاكزامبل نيميرو 1. عندي ان سيكل وفيه دي دوبليزون. قلنا لي دوبليزون كنحاولوا نعطيوهم اصغر عدد، يعني نبدا ترقيم من هنا 1 2 3 4 6، يعني 6 كربون، يعني الهكسان. قلنا كندير بريفيكس سيكلو، يعني غندير سيكلو من بعد عندي ستاد الكربون يعني الهكس سيكلو هكس، وهنا عندي ان دوبليزون او نيفو دو كربون 1 يعني واحد، و لوطخ ليزون او نيفو دو كربون 3 يعني واحد 3 ديان. مفهوم علاش ديان؟ لحقاش انا عندي جوج ديال لي دوبليزون، داكشي اللي درت ديان. بالنسبه ليكزامبل الثاني عندي ان سيكل في اون فونكسيون و ان سبستيتيون. بالنسبه لهاد لوكا غنبداو بفونكسيون و حنا غادي يعني واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سي اوسي 6 كربون يعني الهكس. وهنا عندي واحد سبستيتيون فيه جوج ديال الكربون واحد جوج، او نيفو دو كربون 1 فيه واحد هيدروكربون ديال الكلور، يعني غندير جوج. في هاد لوكا ما نبداش بالسيكلو، غنبدا بهذا، غندير جوج واحد كلورو ايتيل، عندي جوج ديال الكربون كلورو ايتيل. ابري غنسد القوس وغندير سيكلو هكسان ان هكسان. هنا عندي اون فونكسيون ديال سيتون. قلنا داخله في لاشين برينسيپال، قلنا سيتون فاش كيكون داخل في لاشين برينسيپال لا تيرمينزون كتكون هي اون، يعني هكسانون. فوالا، كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد ليكزامبل. ندوزو للتروازيام اكزامبل. هنا بالنسبه للتروازيام اكزامبل عندي دو سبستيتيون. اول حاجه نشوفوا السبستيتيون اللي فيه اكبر عدد ديال الكربون هو باش نبداو، يعني هذا نبداو بهذا جوج ثلاثة أربعة خمسة وسي. في هاد لوكا عندي 6 ديال الكربون يعني الهكس، وعندي الايتيل والميتيل. غنشوفوا نكتبهم على حسب الوضع الفابيتيك. عندي الايتيل ولا كيسبق الميتيل، يعني واحد ايتيل 3 ميتيل سيكلو هكسان فوالا. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لي زيكزامبل. ندوزو لي هيدروكربون اروماتيك اولا البنزيك C6H6. بالنسبه للبنزيك يقدر يكون بهاد لا فورمول هادي فيه 3 ديال لي دوبل ليزون، اولا بهاد الفورم هادي فيه اون بتيت سيكل الوسط. بالنسبه للبنزين عندنا 4 الانواع، عندنا بنزين مونوسبستيتيي، بنزين دي سبستيتيي اي بولي سبستيتيي اي سبستيتيون بنزيك. بالنسبه للبنزين مونوسبستيتيي يعني كيكون فيه ان سو سبستيتيون بحال هاد الكا اللي عندي. باش نديرو لهم لا نوميكلاتور، يعني لا نوميكلاتور ديالهم ساهله. كنشوفوا شحال عندنا من الكربون في هاد السبستيتيون وكنكتبوا السميه ديالو، ومن بعد كنديرو بنزين. مثلا بحال هاد لوكا عندي ان سول كربون يعني الميتيل، يعني غنكتب ميتيل بنزين ميتيل بنزين. بالنسبه لهاد لوكا عندي جوج يعني ايتيل، سي لا ميم شوز، غندير ايتيل بنزين.
الا كانوا عندنا 3 غندير بروبيل بنزين اكسيتيرا. يعني سولمون كنشوفوا شحال عندنا من كربون وكنديروا السميه ديالو وكنديروا بنزين في الاخر. بالنسبه للبنزين دي سبستيتيي، يعني فاش كيكون عندنا دو سبستيتيون. Les benzènes dissubstitués peuvent exister sur 3 isomères qui sont localisés soit par les chiffres, إما كنديرو 1 2 1 3 ou bien 1 4, soit respectivement par ortho ولا كنكتبو O, ou bien méta كنديرو M, ou bien para كنديرو P. نشوفو هاد لوكا. بالنسبه لهاد لوكا يعني يقدر يكون عندنا 3 كاف بنزين ديسيبتيتي، اما يكون 1 2 ولا 1 3 ولا 1 4. بالنسبه لهاد لوكا عندنا 1 2 ها هو الاول هنا والثاني هنا. هنا غنكتبو 1 2 عندنا ميثيل، يعني بجوج ميثيل، يعني 1 2 دي ميثيل بنزين او بيان قلنا 1 2 اما نكتب 1 2 او بيان او ليش بكم الا نديرو او هنا غندير او وغندير هنا تيره عاوتاني وغنكمل ديميتيل بنزين. سي تري سامبل. بالنسبه لهاد لوكا عندي 1 4 1 2 3 4 يعني هنا عندنا 1 4. au niveau de carbone 1 عندنا الايثيل وفي 4 عندنا الميثيل. غنكتبو 1 4 غنسبقو بالايثيل نرتبوهم على حسب الوضع الفابيتيك. 1 4 ايثيل ميثيل يعني ايثيل ميثيل بنزين. فوالا. او بيان غنكتبو بي ايثيل ميثيل بنزين. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد البنزين دي سبستيتيي. بالنسبه للبنزين بولي سبستيتيي سافيدير فاش كيكون عندنا بزاف ديال لي سبستيتيون بحال هاد لوكا مثلا عندنا بزاف ديال لي سبستيتيون، عندنا 3 ديال لي سبستيتيون. قلنا كنشوفوا لي سبستيتيون اللي كيحتوي على اكبر عدد ديال لي كربون هو هذا، كنعطيو اصغر رقمين 1 2 3 4 5 6. باش نديرو ليه لا نوميكلاتور عندنا 1 ايثيل فيه 2 ديال الكربون، يعني 1 ايثيل. بالنسبه لجوج و 3 فيهم الميثيل ان سول كربون، يعني غندير 1 ايثيل 2 3 ديميثيل بنزين. فوالا. ندوزو للسبستيتيون بنزيك. يعني فاش كيكون عندنا البنزين هو لي سبستيتيون كتكون عندنا اون شين برينسيپال والبنزين هو اللي كيكون فيها سبستيتيون. بالنسبه للفينيل مثلا كتكون عندنا اون شين بحال هاد ليكزامبل. مثلا عندي واحد لاشين وفي البنزين هو لي سبستيتيون. بون باش نديرو ليها نوميكلاتور غنبداو الترقيم. ديما لي سبستيتيون كنحاول نعطيهم اصغر عدد 1 2 3 4 5 6. عندي 6 الكربون صافي ديال الهكس، يعني الهكس. و او نيفو د كربون 2 عندي هاد البنزين اللي هو على شكل سبستيتيون، يعني غندير 2 فينيل هكسان. يعني الا كان البنزين داخل ديريكتومون في لاشين برينسيپال، عفوا الا كان البنزين بحال هذا الشكل يعني الفينيل، ولا كان ليي افيك ان سي اش 2 يعني كاين عندنا واحد اون شين برينسيپال بحال هاد ليكزامبل. مثلا عندي واحد لاشين برينسيپال عندي سي اش 2 عاد البنزين. يعني في هاد لوكا غنقولوا بنزيل ما نقولوش فينيل. يعني خصكم تفرقوا ما بين الفينيل والبنزين. البنزين عفوا
البنزين كيكون لي مع CH2، وهاد CH2 كتكون لي في لاشين برينسيبال. وبالنسبه للفينيل لا، الفينيل كيكون بحال هاد الشكل. وصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا على لا نوميكلاتور دي كومبوزي سيكليك، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم فيديو جاي ان شاء الله.